اليوم راح احول هذا الجدار الى مكان تصوير. فهسه راح نبلش بالحلقة، وقبل لا نبلش الحلقة لا تنسون لايك والاشتراك، وهوبا يلا خلينا نبلش الحلقة. الحارس الذي لا يهاجم الشر، من كفه انطلق مثل غارق مر، عبر الطريق نحو الحقيقة فلا مكان للسر، لبطلنا روح أمينة تكتشف اليقين، ضوء لمع وسط المدينة، رسم نداء لمنادينا، حين يهوى ويختفي حين تلك إشارة باتمان، ضوء لمع وسط المدينة، رسم نداء لمنادينا، حين يبدو ويختفي حين تلك إشارة باتمان. باتمان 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 باتمان. طبعا هسه شباب كملت، وطبعا الغرفة موت حر، يعني لا سبت لا مروحة لا مبردة، كل شي ما بيها، فراح نطورها احنا بالايام الجاية، ولكن حاليا الوضع متوسط. هسه مثل ما شفتوا هاي شديتها اللي هي الخضرة، راح تقول ليش خضرة؟ طبعا كروما انتو تعرفون، خلي شوي هاي تفيد كروما. عندي مثل لقطات تحتاج خلفية خضرة، خلفية خضرة، وعندي الخلفية البيضة هناك طبعا، وفرشت زولية. اوكي هسه انا قاعد عليها، عن كرسي، هذا الكرسي كرسي وزولية فرشت، خاف يعني مقاطع يعني نقعد حتى جاهزة. وطبعا بقت لي فقط الطبلة، ان شاء الله هم راح اجيب الطبلة وشي مروحة او سبلت او كأي اي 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 شي، اي شي لازم نشوفه متت. اوكي طبعا معدات التصوير هم راح يكونوا موجودات. فهسه طبعا اني كانت الغاية من هذا المقطع مو فقط ترتيب الغرفة او اسويها، هو اي يعني 100 حتى ان شاء الله هسه راح اعطيكم اللي هي الرسالة اللي ليش سويت الغرفة هيك، ولكن على السريع. اول شي هي مو غرفة، يعني انا ما راح انام بيها، ما راح اكل بيها، ما راح اقعد بيها، فقط اذا اصور بيها هنا راح يكون تصويري. ها هي خلاص غرفة كاملة، ولكن انا سويت فقط هذا الجدار مثل ما قلت لكم بداية المقطع، فقط حتى يعني هو فقط انا احتاج شيء واحد، هو جدار فقط، جدار. هنا عندنا بيضة، هنا خضرة، طبعا هاي قطعة صغيرة. اوكي فهسه انا من سويت هذا الشيء سويته فقط حتى راح ان شاء الله راح ابدأ. هو يعني انا هسه بهادئ، ان شاء الله راح تشوفون كل شهر هم مقاطع حلوة وجديدة. طبعا بالشهر، يعني مو بالشهر، هو كل شهر، وجدول القناة ثابت يوميا، لا يوميا، كل 3 أيام مقطع الساعة 2 ظهرا أو ب2 الظهر احنا عندنا. اوكي ان شاء الله مقاطع حلوة ودسمة بعد ما سويت هذا، ولكن لا تحرمنا من زر اللايك والاشتراك. وانتم قاعد تشوفوني قاعد ابدأ بشغلي، صح انا لحد الان منخفض، مو افكار حلوة، يعني مو حلوة، هي حلوة ولكن مو بمستوى عالي وليفل عالي، يعني بعدني بالبداية، وان شاء الله نحاول نغير المحتوى العراقي ونوصل عربيا. فلا تحرمنا من زر اللايك والاشتراك بالقناة، ويلا بيس.